السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناة ديالي مع فيديو جديد. اليوم الحلقة 3 من مسلسل سول دموعي. البداية غادي تكون مع كلثوم. مشات للحانوت وغتشوف الوراق ديالها اللي كترسم عليهم عند مول الحانوت كيبيع فيهم. عطى لواحد البنت فيهم التحميره. المهم غادي تجري على البنت وغتبقى تغوت على مول الحانوت. قال لها سيري انت عايشوريه بحالك بحال باك. قالت ليه يا ربي امتى نبعد عليكم من هاد الدرب هذا ونرتاح. قالت لي دابا كتبان فيهم الاغاني ديالي غنولي فنانه مشهوره. قال لها لو وليتي مشهوره ها وجهي. قال لها انت بحالك بحال هذاك المسطي ديال باك. صافي بقى كيقول استغفر الله على دابا خارجه لباها. صافي من بعد غادي نشوفو باها كان في الدار كيحسب شي فلوس وخباهم في واحد المخده. شويه بقى كيتفرج التلفازه وهي تدخل كلثوم. ضربت الباب ودخلت كتغوت. قالها مالك شنو كاين؟ قالت لي علاش بعتي الورق ديالي لمول الحانوت وانا كاتبه فيهم اغنيه ديالي؟ قال لها اغنيه؟ قال لها اش غديري من هاد الاغنيه غتصنعي منها الصواريخ؟ قالت ليه حشومه على قالت لي اش كديري هادشي؟ قال لها انا الماكله حتى من الماكله قال لها كندخلها لك القفه كندخلها للدار. الا ما دخلتش لك الماكله تموتي بالجوع. قال لها باش نافعاني انت باش؟ قالت لي عقل على هاد الهضره مزيان شي نهار غنولي فنانه مشهوره غتندم على هاد الكلام هذا. قال لها باينه فنانه مشهوره. قال لها يلا خرجي ليا. قالت ليه حتى انت باين اب. قالت لي ما عمري شفت شي اب كيتعامل مع بنته في حالك. وغتبقى تغوت وغتخرج من الدار. صافي بقى هو لداخل كيغوت وكيقول لها سيري في حالك يا مسخوط الوالدين ما عمرك غادي تطفريه. صافي غادي تنزل كتجري خرجت في حالها في داك الظلام. غادي ينزل عندها الباب وبقى كيعرفها قال انت مسخوط الوالدين وما عمرك غتوصلي لشي حاجه. والناس تجمعوا الجيران كاملين بقاو كيتفرجوا. هي بقات غاده وكتبكي. ويبقى يعرف الناس قال لهم نتوما اش كتفرجوا فينا. ومن بعد غادي نشوفو دريس كان كيتسنى في هند. شويه مشات لعندو وقف باسلا على يدها وغادي قاد ليها الكرسي وقال لها مزيان ملي جيتي. صافي قال لها انتي مرا زوينه واي راجل كيتمناك. قالت لي شكرا على المجامله ديالك. قالت لي حتى انت السي دريس راجل تبارك الله واصل وزوين وكل شيء فيك زوين. اي مرا تقبل بيك. صافي وبقاو جالسين قال لها شنو تشربي؟ الا لا هند. قالت لي من الاحسن بلاش هاد لا هند والسيدريس. من الاحسن تقول لي هند ونقول لك حتى انا السميه ديالك. قال لها واخا اللي عجبك. صافي غادي يبقاو جالسين كيشوفوا في بعضياتهم. من بعد غادي نشوفوا سعد جا لعند ماماه. صافي فاش شافته فرحت بزاف وقالت لي والله ولدي حتى توحشتك. قال لها حتى انا الوالده. قالت لي عرفتي راه كيتسناك واحد طويجين من داك الشي رفيع وقالت لي داك الشيء اللي كيعجبك. قال لها ما تقوليهاش على الوالده. غادي يحل الطاجين ويقول لها الله. قال لها واش هاد الطاجين غناكلو غير انا وانتي؟ قالت لي الطاجين مكتاب لينا ولدي. قالت لي العائله كاملين ما تعشاوش. قال لها شنو واقع تاني؟ قالت لي حبيبه حطت العشاء ما كاين لا دريس لا ندى لا حتى واحد. قالت لي ورجعت العشاء كيف ما هو مكتاب ليا انا وياك. قال لي الله يا الوالده. قال لها عرفتي هاد الدغيمه هادي بشحال كتباع عندنا. وبقات كضحك وقالت لي بصحتك ولدي. صافي بقاو كيضحكوا مع بعضياتهم. وغنشوفوا كمال هو ومريم جالسين بالليل كيشربوا في عصير. بقاو جالسين هو يقول لها سمحي لي الا جمت لك شي مشكل مع صاحبك ولا شي حاجه. قالت لي صاحبي بقات كضحك. قالت لي انا ما كنت صاحبش. قال له علاش؟ قالت لي انا كنامن بحاجه وحده اللي هي الزواج. قال له ولكن خاص يكون تعارف. قالت لي الزواج يكون فيه تعارف ديك الساعه. الا تعرفت تفاهمت انا وداك الانسان نكمل معاه ما تفاهمناش كل واحد يشد طريقه. بقى كيشوف فيها. قال لها الصراحه انا ارتحيت لك بزاف بحال كنعرفك من شحال هذا. قالت لي ممكن نكونوا تلاقينا في شي بلاصه ولا شي حاجه. قال لي انا الصراحه موالف كنخدم مع بزاف ديال البنات ولكن انتي جيتيني مبدله في الشكل. قالت لي بصح نيت انا راني مبدله على البنات. صافي من بعد غادي نشوفوا دريس مازال جالس مع هند. قال لها بغيت نسولك ممكن تعرفيني شكون هي هند؟ بقات كضحك. قالت لي في خبارك هذا اصعب سؤال ممكن تسولو لشي واحد. قالت لي المهم اعتبرني امراه بحال كاع العيالات ولكن انا مختلفه شويه. عز عليا الخدمه ديالي وخويا اهم حاجه عندي في هاد الدنيا. قالت ليه كنبغي الخدمه ديالي بزاف وما كنامنش بشي حاجه سميتها الحب. قالها بالعكس الحب اهم حاجه في هاد الدنيا هادي ما بين جوج الناس. قالت ليه شفتك محيد الخاتم ديالك لا طراس ديالو مازال في يدك.
يلا حيدتي دابا شويه قبل ما تلاقى بيا. قال لها بصح عندك الحق. قالت لي ايوا فين هو الحب اللي كتعاود لي عليه؟ قال لها انا ومراتي يمكن ما تفاهمناش حيت انا اختاريت الشخص الخطا. قال لها وحنا ديما في المشاكل. وقال لها صافي العلاقه ديالنا سالات، ولينا غير في المشاكل، يعني ندخل فين كنتي فين خارج. قال لها صافي ما بقى بيناتنا لا حب لا والو. ممكن قال لها نكون اختاريت انسانه غلطه. صافي تقول ليه شويه بديتي كتقنعني. قلت لي الصراحه، ولكن قالت لي ما قنعتينيش بزاف، ماشي من النهار الاول غنقول لك قنعتيني، حتى نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله وديك الساعه نقول لك النسبه ديال الاقناع ديالك شويه زايده. وبقاو كيضحكوا. من بعد غادي نشوفوا ندى شاده البيسي ديالها وكتداخله البروفيل ديال هشام كتقلب في التصاور ديالو. دخلات كتشوف التصاور كاملين، بقات غادا طالعه وكتقلب على شكون هو هشام فتحي اللي كان مشى لعندها واعتقها من داك الشفار اللي سرق ليها الساك ديالها. المهم كيف ما عرفنا ان هشام الاخ ديال هند. غادي نشوفوا هشام غتجي لعندو اختو. دخلت مع الباب وقالت لي هشام كاين شي جديد؟ هو يقول لها الجديد اللي كاين هاد الساعه. قال لها راني داخل كنقلب على البروفيل ديال هذيك ندى. قال له الصراحه الله بانت لي بنت في شكل ماشي بحال حبيبه ماماها. قال لها بنت حنينه وكدير اعمال الخير وكتعاون الناس. بقات كتشوف فيه وقالت لي هشام يا اما غتعاوني يا اما غتنسحب. قالت لي ديك العائله كاملين قالت لي في قلبهم الغدر وخايبين كاملين كيبغوا يمثلوا الناس في حالك على انهم لطفاء. قالت لي غنقول لك جوج كلمات، بغيتي تعاوني مرحبا، ما بغيتيش انا قاده بالعائله ديال الحبيبه كامله وقاده انني ننتقم الموت ديال ماما والرزق ديالها. قال لها غير سمعيني، انا عطيتك غير ملاحظه. قالت لي حتى انت وليتي تعطيني ملاحظه. قالت لي واش نسيتي شنو داز عليا بسببك؟ قالت لي كبرتك حتى وليتي راجل وقريتك ووكلتك. قالت لي كل شيء على ظهري انا وتعذبت على هذا الشيء. ويقول لها حتى انا راه باغي نعاونك، انا عطيتك غير ملاحظه وصافي. قال لها وانا ما عمري غادي نتخلى عليك، انا غنبقى واقف ديما في جنبك، غير ما تفهمينيش غلط. داكشي اللي كتقولي غادي نديرو تماما. شويه غادي تصوني ليه عايده. جاوبها في التليفون قال لها الو عايده. قال لها واش نتي ديما غنبقاو نهضروا في نفس الموضوع؟ قال لها انت كتصرفي بحال المراهقات. قال لها ديما تبقاي تعاودي نفس الهضره نفس الهضره نفس الهضره. المهم اختو بقات جالسه وكتصنت شنو غادي يقول العايده. قال لها عافاك الا ما خليني، راه عندي شي خدمه على الصباح وقطع عليها. قالت لي اسمح لي بزاف اخويا، انا اللي فرضت عليك عايده، ولكن غادي يجي واحد الوقت ملي تسالي المهمه ديالها غادي نقول لك تبعد عليها، هذيك الساعه غادي تهنى منها. من بعد غادي نشوفوا ندى جالسه ومازال حاطه البيسي ديالها قدامها. غادي يجي عندها عثمان قال لها واش نقدر نخرجوا شويه؟ قالت لي والله ما فيا ما نخرج. قال لها عافاك ما غاديش نتعطلوا غير شويه ورجعي. صافي قالت لي انا غادي نلبس حوايجي. ملي مشات دور البيسي عنده ولقاها داخله البروفيل ديال هشام. بقى كيشوف وسد البيسي. من بعد غادي نشوفوا حبيبه مازال كتسنى في راجلها، مازال ما نعسات وشاده التليفون في يدها. شويه غادي يدخل دريس. قالت لي على السلامه سي دريس، بونسوار فين كنتي؟ هو يقول لها علاش موالفه كتسولي عليا؟ قال لي كنتي ديما مشغوله مع صحاباتك بالشوبينغ و بالسهرات. وقال لها فين عمرك ساليتي ليا؟ قالت لي ما عمرها كانت لك طفيت التليفون ديالك فين كنتي؟ قال لها كنت عندي اجتماع. وقال لها اصلا مش ضروري تسول عليا فين كنت. قال لها انا غادي. قالت لي فين غادي؟ قال لها غادي نعس في البيت الاخر. صافي وتعصبات وغادي غتشرب الدواء ديالها وشربات كاس ديال الماء. من بعد غادي نشوفوا سليمه جات لحد الدار ديال كمال، دقات عليه ما لقاتوش. شويه غادي تنزل الدروج وجلست كتسنى فيه حتى يرجع. المهم كان الليل ديك الساعه. من بعد غادي نشوفوا كلثوم والصديق ديالها جالسين. قالت لي بغيت غير نفهم، ديما انا اللي خصني نعيط لك، علاش ما كتعيطش ليا انت؟ قال لها غير فهميني يا كلثوم. قال لها ما كانتش عندي الروشارج. بقاو هادرين هكا وشويه غتجي مريم. صافي قالت لها صاحبتها هاي على الابتسامه. قالت لها فين كنتي بالسلامه؟ قالت لها كنت مع كمال. هما بقاو يضحكوا بجوج قالوا لها هاي على الحب. قالت لهم داك الحب وداك الشيء خليته لكم نتوما بجوج. صافي قالت لهم ما باغا لا حب لا والو، بغيت في هاد الدنيا هادي امنيه وحده هي نتلاقى باختي نقلب عليها ونلقاها. قالت لها كلثوم ايوا لهلا يوريك حالتي مع با. قالت لها راه منوضه معايا تاني. قالت لها شنو كاين؟ قالت لها حصلته كيبيع الوراق ديالي المول الحانوت. الوراق قالت لها اللي كاتبه فيهم الاغنيه ديالي كيبيع فيهم التحميره. وبقاو كيضحكوا. صافي من بعد غادي نشوفوا كمال رجع بالطوموبيل ديالو. هو لقى سليمه جالسه. قال لها لاله سليمه كتسنى فيا عند الدار ديالي، مفاجاه كبيره هذه. قالت ليه انت تقطع لي التليفون.
قال لها ما كنتش مسالي، كان عندي خدمه وقطعت عليك التليفون. قالت لي انت كذاب. قالت لي ميزامي كاملين شافوك مع واحد البنت كدور انت وياها. قال انا ما كيهمنيش صحابك شنو شافوا، وتاني حاجه انا ديما كنخدم مع البنات، ولا ما خدمتش معاها وكانت بيناتنا شي حاجه قولي لصحابك باللي انا وكمال تفارقنا وسالينا. قال لي هادشي اللي كاين. قال لها نسيتي باللي قلت لك الا حيدتي الخاتم ما عمرك غادي تعاودي تركبيه. لا يلا سيري كملي اللايفات ديالك والسهير ديالك مع صحابك. صافي يلا غادي تبغي تصافقوا، هو يشد ليها في يدها. قال لها سليمه حدك تما. قال لها سيري كملي اللايفات ديالك ودوك السهرات ديالك اللي ما كيساليوش. من بعد غادي نشوفوا هند في الدار كتشوف في المرايه وبقات كدير شي كريمات ليديها ولوجهها. شويه غادي يوصلها واحد الميساج، هزت التليفون لقاتو من عند دريس. قال لها شكرا على الليله الزوينه اللي دوزت معاك. صافي ملي سمعت الاوديو بقات كضحك مع راسها وهي تقول ليله زوينه، باقي ما شفتي والو السي دريس، هذه غير البدايه. من بعد غادي نشوفو مروه داخله للدار، داخله بشويه بتخبي على ماماها. شويه غادي يلقاها سعد، شد لها من يده وقال لها اجي هنا انت ديك الشفاره فين غادا. قالت الشمكاره هذه داخله لعند الناس في هذا الوقت هذا. قالت لي طلق مني شكون انت. قال لها شكون انت شمكاره داخله الفيلا ديال الناس في هذا الوقت. قالت لي شنو شمكاره لهلا يحييك. قالت لي انا بنت لاك حبيبه والسيك دريس، شكون انت اللي داخل الدار ديالنا. ويقول لها هاي لا مروه كبرتي تبارك الله. قال لها انا ولد داداك. وبقات كتشوف فيه قالت لي يلا طلق مني خليني نمشي. ملي مشات ويقول وكبرات البعلوكه تبارك الله. من بعد غادي نشوفو مريم شاده واحد طابلو كترسم فيه. شويه غادي تشد واحد المجله وغتقارن الصوره مع اللي كترسم، وكانت الصوره ديال كمال هي اللي كترسم فيها ويلاه باديها. يلاه بدات العينين والحواجب، مهم كانت مشغوله مع هذاك الطابلو. من بعد غادي نشوفو سليمه طايحه في الارض. صافي كانت يعني مغيبه وجاو كيجريو لعندها، تجمعوا صحابها كاملين كيجريو. وغتكون هاد اللقطة بالضبط هي النهاية ديال حلقة 3 من مسلسل سولو دموعي. فمرحبا بالتعاليق الزوينة ديالكم كيف العادة، ونتلاقاو في الحلقة الرابعة إن شاء الله، وشكرا لكم.